السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي، في نشرح طريقة دمج الصور مع مقطع صوتي أو مع فيديو. أول حاجة احنا هنحمل البرنامج ده من جوجل بلاي، وهو برنامج فوتو فيديو ماركت. احنا هنخش على جوجل بلاي اهو، هنكتب برنامج فوتو فيديو ماركت اهو. بصوا، برنامج فوتو فيديو، وندوس سيرش بعد ما نكتبها هيظهر لنا الصفحة دي. طبعا هو مش مكتوب هنا باسم فوتو فيديو ماركت، هو على سطح المكتب عندك بيبقى مكتوب باسم فوتو فيديو ماركت، بس هو اسمه الأصلي دمج الصور الأغاني وصنع الفيديو. اوكي، عشان محدش يقول أنا ما قلتش. هو طبعا عندي مش متثبت عشان أنا مش مثبته من على جوجل بلاي. اوكي، هو ده البرنامج زي ما انتم شايفين صور عنه اهي. هندوس على التثبيت، بعد ما ندوس على التثبيت ندوس على فتح اهو، يجيلنا البرنامج اهو، نفتحه يبدأ لنا بالشكل ده. هندوس على كلمة ابدأ للإنتاج تحت خالص اهي، ندوس عليها. هو بيتضمن إعلانات. نيجي دايسين عند علامة الكاميرا عشان نبتدي نحط الصور. اوكي اهو، نختار بقى الصور اللي احنا عايزينها، مثلا اهو 3 اهو، ماشي. المهم عدد الصور او على قد بس الأغنية هتخلص او المقطع الصوتي اللي انت حاطه على اول ما الصور دي تخلص. اوكي، انا بكرر، الاغنيه او المقطع الصوتي اللي انت حاطه هتخلص اول ما الصور تخلص، عشان ما يجيش حد يشتكي يقول انت لا انت كذاب مش عارف ايه. انا بقول لكم اهو من دلوقتي. اوكي، دلوقتي بحدد قدامكم الصور اهو، مثلا بوريكم بس ايه نبذه عشان ما حدش يجي يقول ما ان انا ما قلتش كل الكلام ده وان الفيديو ده كذب ومش عارف ايه. اهو قدامكم، وانا بعمل الفيديو ده قدامكم. وكمان انا ما عنديش مونتاج عشان اعدل على حاجه، دي حاجه ده اولا. ثانيا يعني لسه ما تخافوش، انا لسه مبتدئ، فيعني بحاول اطور من مهاراتي وما عنديش مونتاج. اوكي، او نختار الصورة على قد ما احنا عايزين اهو اهو اهو، يعني على قد ما انت عايز خد صور اهو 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 اهو. اوكي اهي اهي، زي ما انتوا حضراتكم شايفين اهو قدامكم. هي دي طبعا صور بتاع فرحامي يعني، بس معيش ليا حاليا، فانا هضطر اعمل بيها الفيديو. اوكي، ومن بعد ما اخلص كل الصور اللي هنختارها ندوس على كلمة تم، نلغي الاعلان. هنا طبعا نوقف الفيديو. احنا مثلا عايزين اول حاجة احنا عايزين نختار صوت الاغنية. احنا هنعمل ايه اهو، نبدأ الفيديو خالص من الاول. هندوس على علامة ميوزك دي اهي، هجيبها لكم تاني. لحظة، ثانية واحدة، ارجع لورا. شايفين علامة الميوزك اللي جنبها علامة بلس دي، اللي هي دي، هندوس عليها. هيجيلنا مجموعة أغاني هتشوفوها حضراتكم دلوقتي. هيجيلنا مجموعة أغاني، مثلا احنا بقى نختار منهم أغنية. انا مثلا اهو تحت خالص، مثلا اهو اهو. لو سمعت الأغنية براحتك اهو. بعد ما اخلص كل ده تيجي تدوس على كلمة لما تختار أغنية تدوس على تم. اوكي، وهنا عندك مثلا بتختار السكالر بتاعتك، عايزة تبقى النوع ده اهو، تبقى كده ماشي، او تبقى كده. ثانية كده زي ما انت دي جي ابو عبير ريماكس. عندكم بقى
حد النبي ترك الله المعين كله سيب سيركل اوت وسيركل اوف. دينامو قصدي دايموند، انا اسف. دي جي ابو عبير ريماكس. ترك نجم مصر. طبعا بفضل الاولانية عشان بتكون مجمعة من حاجات كتيرة يعني. ماشي. دي جي نيجي عند علامة الساعة دي بتعمل ايه؟ انا اقول لكم. تحدد لك سرعة سرعة الانيميشن اللي انت عامله. يعني انت مثلا بص الصورة تقعد ثانيتين، او بص ثانيتين ويجي صورة غيرها، حد النبي بترك ثانيتين ويجي صورة غيرها. اوكي، كله سيب نفسه انت بقى عايز ثانيتين، ثانية، 100، انت بص هي معاك لغاية 4 ثواني. اوكي اهو. عندي دي بتاع التعديلات عن الصور لو عايز تلغي صورة او حاجة. اوكي، وهنا لو عاوز تضيف صورة علامة الكاميرا، لو عاوز تضيف صورة زيادة. ماشي اهو. طبعا دلوقتي دي الصورة الأول. اوكي، يا ريت اللي يشوف الفيديو ده ويعجبه ويكون عجبه شرحنا يعمل لايك وسبسكرايب للقناة. اوكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.